اجا رمضان وحتى الزيت غالي، اظن حتى البتيتة تشيل حالي. الله بالخير عليكم، السلام عليكم. تقبلون البطل مال الزيت ب 4000 والعالم ما عندها؟ يعني سووا لنا حل للزيت، البطل مال الزيت ب 4000، لازم تنزلون الزيت باسرع وقت لان العالم ما عندها. لو انا لو الزيت وعلي، لو تاخذوني ها، لو تنزلون الزيت. الزيت خليته براس الزيت، جيب الزيت، وين الزيت؟ سووه بلف الزيت، العالم ما عندها جاي رمضان. تحياتنا للزيت وربع الزيت. سووا لنا هاشتاج الكل تنشر على الزيت. يلا حبكم. قواك الله خالد. الله صح ما تعبت. رحم الله والديك. هنا ورا هاي السيارة. هاي السيارة؟ اي والله. ان شاء الله خدمتك يدلل. عندي بس ورقة. بدون راحتك. ايش قد كروتك؟ انا سايق تاكسي ما عندي. الله يعزك. ما عندي. ايش قد كروتك هي؟ كروتي جدي 5000. ما تصير 4؟ ان شاء الله تصير 4. زين ما عندي انا غير يعني هذا مسواق نسوي للبيت. شنو مسواق؟ اي والله. ماكو غير بعد. بطل زيت. هذا هم يخالف، هم ناخذه. هم مقبول. هاي كروتك. مقبول منه. نعم الله اخوي، رحم الله والديك. ما قصرت. اهلا وسهلا.